أنا بهرب من الواقع عن طريق الإغراق في الخيال، حتى لما بعوز أنتقم من حد بنتقم منه في خيالي، لأن الخيال أقل بؤسا من الواقع. مفيش أمل في حاجة، لازم ننتحر، كلنا نولع بجسم وسط عالم كسر، الشر دايما ينتصر والكويس بيموت، الإنسانية رمز للتلوث المصير، احنا اتولدنا بس عشان ندمر أصل كل شيء، عشان نزبل كل معنى سامي نخلي قميص مستني أخلص فترة اعتقالي في الحياة من غير ما أذي حد غيري أو ألوث محتوى، قللولي أكسجيني مش مهتمن أطول، أنا اتحبست جوا كوني في المعاني بأول على شكل كوكب، الكون شايفنا تفة زرقاء في مخلوقات عبيطة جهلة قتل حرقة، العدم مريحة للوجود والحياة مضرة، التاريخ عمال يعيد في نفسه مرة بعد مرة، من أكتر فوايد موت إنك خرجت من التلوث، مش هشوف وشوش بتبتسم بشهوة وبتلذذ. شجاعة الاعتراف بخراء الواقع، تدمير البشر لبعض بقى بمستوى رائع،